مشاهدينا الكرام، زي ما قلنا لكم ان احنا في حادث قطار في بني سويف. يعني المعلومات اللي وقفنا عليها حتى دلوقتي 63 مصاب، وكان القطار خارج لعملية مناورة وحدث. يعني وقع الحادث ده ما نعرفش بالظبط في الوقت ايه بالظبط، بس معانا مراسل تلفزيون المصري من بني سويف استاذ محمد خلف. ايوه، مساء صباح الخير. صباح النور. يعني زي ما بيقولوا ضعني في المشهد استاذ محمد خلف بالنسبه لهذا الحادث. متى وقع وكان ايه السبب الرئيسي والمصابين، وهل هناك وفيات ام لا؟ تفضل. نعم، يعني نحمد الله ان لم يحدث وفيات. القطار كان يقوم بمناورة عند مركز ناصر في هذا المزلقان يمر أمام مدينة ناصر في منطقة تدعى الشناوية. كان المفروض أن يدخل في ما يسمى بالتخزين انتظارا للقطارات الأسرع. حينما دخل محطة التخزين انتظارا للقطار الأسرع اصطدم بالحاجز المعدني الذي يجب أن يقف قبله. هذا الحاجز من المفروض أن يكون يعني يوقف القطار. هو دخل بسرعة كبيرة على الحاجز، مما ادى الى اصطدامه به ثم انقلاب الثلاث سيارات الاولى. يعني استاذ محمد خايف نعرف كده ان هو السبب الرئيسي سرعه الدخول. سرعه دخوله، نعم، وعدم تمكنه من السيطره على القطار بسبب السرعه، مما ادى الى انقلاب العربه الاولى وعربتين خلفها. هذا ادى الى تقليل عدد المصابين، ونحمد الله ايضا ان لم يكن متوفين جراء هذا الحادث، نظرا لكون العربتين هما الاولى والثانيه عقب الجرار. قامت النيابه بالتحفظ على سائق القطار، كما قامت سيارات الاسعاف بنقل المصابين الى مستشفى ناصر المركزي القريب من مكان الحادث، وايضا الى مستشفى بني سويف العام. الان امر المستشار تامر الخطيب المحامي العام لنيابات بني سويف بتشكيل فريق بحث من النيابه العامه برئاسه المستشار محمد شلقاني رئيس النيابه الكليه لمعاينة موقع حادث هذا القطار رقم 993. طيب استاذ محمد بدون قطع كلام حضرتك، اصابة السائق اصابة خطيرة ام طفيفة؟ لا، طفيفة. يعني هو يتمركز العيب الرئيسي في سرعة دخوله وعدم التحكم. هذا قبل ان نستبق نتائج التحقيقات نقول ان هذا ما يقوله شهود العيان الذين تابعوا الحادث الذي وقع مساء امس وركاب القطار، لكن حتى الآن النيابة تضع هذا الموضوع قيد التحقيق، ولا أريد أن نستبق تحقيقات النيابة. تمام. نعم. طيب خلينا بقى نتكلم عن حاجتين مهمين. المصابين، هل هناك إصابات خطيرة؟ هل هناك من غادر المستشفى سواء كانت بني سويف أو ناصر؟ نعم. حسب تصريح أخير لأحمد إبراهيم المتحدث الرسمي لوزارة النقل، قال تم خروج 49 مصابا من إجمالي عدد مصابي القطار البالغين 73 قطارا. جميع المصابين حالتهم مطمئنة. هناك أيضا مصابين بمستشفى بني سويف العام، الإصابات جميعها متوسطة وخفيفة. هذا من فضل الله سبحانه وتعالى. الحادث كما قلت لك وقع مساء أمس وأدى إلى تعطل حركة القطارات من وإلى القاهرة والصعيد بسبب أن هذه العربات انقلبت على طريق القطارات الرئيسي، يعني هي لم تحدث على الطريق الرئيسي. قامت الأوناش التابعة لوزارة النقل والتابعة لهيئة السكك الحديدية ببني سويف والتابعة لإدارة مرور بني سويف بالتعاون معا لرفع هذه الأنقاض وإعادة تسيير حركة القطارات. المدى الزمني يا أستاذ محمد خلف، المدى الزمني اللي هتستغرقه حتى رفع هذه آثار الحادث. يعني الآن يعني هم بصدد إعادة التأكد أن الشريط السكة الحديدية لم يتأثر بوقوع الجرار والعربتان عليه. يعني هذه مسألة أيضا تخضع لتقديرات الفنيين حتى لا تتم عودة القطارات وهناك مشكلات فنية في طريق القطارات. يعني هناك بحث حول ما إذا كان هذه القضبان قد تأثرت أم لا، لكن بشكل عام يعني تم رفع الأنقاض. حاليا تم رفع العربة الأولى، عربة الجرار، وعربة من العربات، وجاري رفع العربة الثانية. هناك لجنة من محافظة بني سويف برئاسة السكرتير العام اللواء أحمد علي، نظرا لعدم وجود المحافظ في محافظة بني سويف. جميل. تقوم حاليا بمتابعة الحادث وزيارة المصابين، وقامت بزيارة أمس. طيب أستاذ محمد، هل حضرتك ذكرت إن في لجنة هتيجي تحدد القضبان هيبقى فيها إيه إصلاحات أو لا، أم هي سليمة قضبان؟ القضبان سليمة، لكن هي يعني بسبب وقوع العربات عليها، ترى هل هناك إمكانية لإعادة التسيير الفوري أم انتظار للإصلاحات حتى تعود الحركة إلى طبيعتها؟
لكن بشكل عام يعني ال ال الحمد لله ان الحادث اسفر عن مصابين ولم يسفر عن ضحايا. تمام. لا طبعا استاذ محمد خلف، احنا بنحمد الله عن عدم وجود وفيات، ونتمنى يعني الخروج العاجل والشفاء للمصابين، ونتمنى ان شاء الله ان يعني الحدث لن يتكرر. استاذ محمد خلف مراسل التلفزيون المصري في بني سويف، شكرا ليك، شكرا، صباح الخير. شكرا لك. شكرا. مشاهدينا، زي ما تعودنا في برنامج صباح المحروسة بنبدأ دايما فقراتنا بالرياضة، والرياضة بتبقى من أهم الفقرات اللي بنقدمها في أول البرنامج. نشوف معاكم 5 رياضة ونرجع تاني.